يعني لو سمحت بس انا احاسب قدامك يعني، بس شايله حاجة واحدة. شكرا. عظيم، يا سلام، الف مبروك. الله يبارك فيك. ألف مبروك. على شنو؟ انت المشتري الالف. الألف؟ ايوه، وكسبتي 25,000 جنيه، يعني 25 مليون جنيه. 25 مليون؟ ايوه، يا سلام، شكرا لك، الف مبروك. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. اهلا. مبروك اول حاجة. الله يبارك فيك. لكن انا كنت قدامك كنت جيت استاذنت منها. اي عارفاك، انا ما استاذنت منك. يعني انا الرقم 1000 في الحقيقة. يعني اه يعني شنو؟ ما انا الرقم 1000 يعني، sorry معلش يعني. انا الرقم 1000، انا المفروض احاسب قدامك، sorry يعني. لا، ما اساسا انت ما مررت في الجهاز، انا الرقم 1000، انا خطيت الحاجات دي قبليها، هي استاذنت مني يعني ذوق منها انا خليتها تخش. في شنو يعني؟ يعني الجهاز انا ده ما من نصيبها. فاهمك، انت قاصد الجهاز ده من شنو؟ نصيبي انا. ما عارفاه من انا ذوق منها. من نصيبك. اي. كيف من نصيبك؟ انا قدامك ولا ما قدامك؟ انت قدامي واستاذنت منك ودخلت وانت وافقت. طيب عاني، انا مشتري عربية حاجات ب 200,000. اها. انت مشتريها قيمته 4000 3. يعني شنو؟ منطقيا كده انا المفروض اشيل الجائزة. لا، ما منطقيا، ما منطقيا انك انت تشيل الجائزة. لا، انت يعني سمحت لي كده اخش حلال قدامك. عليك، كده حلال عليك الجائزة. حلال علي لانك انت موافق اصلا، موافق. اختشوا ماتوا. اللي اختشوا ماتوا. اي والله. هقول لك حاجة، الجائزة دي من نصيبي وما عايزه كلام معك. انا اللي قدام لو سمحت معلش يعني، ممكن اقابل سيد المحل؟ انت عايز تشيل المعجون؟ شيل المعجون وانا حشيل القروش. لا مش قصة، انا قدامك، انا قدامك، okay؟ انا قدام الاخت دي. نعم. ف انا رقم 1000. هي طبعا يا اخي سجلت. لو سمحت، انا مش جيت سلمت عليك في الاول؟ نعم. مرت لك الحياة دي انا؟ ممكن تسلم عليه الليلة وبكره ما اقدر اسلم عليه وساته. دي معلش. حياة بتخصها ما تتدخل فيها لو سمحتي. معلش. انا اديتك الحاجة دي قباله وما اديتك الحاجة قباله. ايوه. حطيت لك في الترابيزة ولا ما حطيت لك في الترابيزة؟ بس هي بس خشت خلاص، انا الجهاز رقم 1000، قبلك. انا رقم 1000، انا ما بفهم اي حاجة. معلش ما معلش. أي حاجة. دي يعني دي روح رياضية تتكلم بيها؟ روح رياضية، ما ده المنطق بيقول كده. ما في منطق. منطق شنو انت عايز؟ انت زول قبلتها، انا استاذنتك وانت زول قبلتها، معناها انا اشيل الحاجة دي. ده ذوق مني، انا دخلتك قلت ذوقيا تشيل حاجتك وتمشي على شكراً كده بس. ليك على ذوقك. تشيل بحاسبها بيها انا ساتر. الجهاز ده من زمان، انا الزبون رقم 1000. لو سمحت، لو سمحت. عاني، لو سمحت، لو سمحت، سمحت. لو سمحت، مش المعجون ده؟ اها. بدفع لك قروش. انا ما دايرة من قروشك اي حاجة. ما ده قروش انا شنو كويس؟ انا خلاص، مطبقتي عادي، مليانة المعجون قروش، وامشي على كده. مطبقتي مليانة قروش وما وطيب، محتاجه قروشك. ودي شنو؟ دي جائزة، جائزة. جائزة. افهم، دي جائزة، دي جائزة. شيليها. طبعا حشيلها. تعالي شيليها. طبعا حشيلها. هاك هاك. ماشي وين انت؟ ما ماشي. طيب. شيليها. حشيلها. خليتها لك. يا مفروض. عم، ده ما طريقه بتاع البيع كده، هتفقدوا زباينكم. دقيقة، لكن هتفقدوا زباينكم. هي المسالة بتاعت فرصة، بتاعت حظ يا استاذ. يعني الحظ انا في الاول انا جيت قباله صح ولا ما صح؟ فعلا انت لك وديتك الأسبقية حاجتين في قباله. الحضور. انت حقاني ولا ما حقاني؟ انا حقاني والحمد. طيب انا جيت قبالك وجيت قباله ولا ما جيت قباله؟ انت وصلت هنا قباله، لكن هي وديتك- دخلت قبالك الجهاز. اول شيء ارفع يدك، ارفع يدك من القروش دي لو سمحت، ارفع يدك من القروش، ارفع يدك من القروش. المعجون ده ما خش الجهاز قدام وما حاسبت وما دفعت. هي ما دفعت لسه، لكن انا اول ما نزلت الحساب بتاعي. طيب وبنت نزل لنا ليه؟ لكن انت ما انا ما نزلت لك الحكاية دي وبنت مررها. لحظة، لحظة، أنت ما قاعد جاي من تفهم. هناك استنيت مسافة. يعني شنو الكلام ده؟ انت ساعتك متفق معاه، انا قدامي كنت. وانا يعني كنت عارفه بالجائزة؟ كنت عارف من وين انه في جائزة؟ ما كان مشيت خميت عربية زي هو كده. عارف. انا ما هو اللي عارف طيب خلاص. انا ما قدام ولا ما قدام، انا قدام ولا ما قدام؟ يعني حيقول لك اصبر شوية بعد تشيل الجائزة، اصبر شوية انا خلي مررت البيت حياتي يخش. قدامك يا اخوي. انت رضيت لو سمحت، رضيت. اول شيء اتكلم بالراحة، اتكلم بالراحة اول حاجة. اتكلم بالراحة؟ اتكلم انت بالراحة. قلت حاجة مستعجلة وماشية، مش قلت لي مستعجلة وماشية؟ يلا امشي. شيليها وانا هحاسب لك، مش مستعجلة وماشية قلتي؟ مش جيت استاذنت مني بالاسلوب ده؟ هسه انا ما مستعجلة. استاذنت مني بالاسلوب. هسه انا ما وعلى مستعجلة. كيف كنت مستعجلة وتاخريني انا وتشيل الجائزة مني؟ خلينا في كلامنا، خلاص. خلينا في كلامنا. اي معلش. طيب والشنطه دي بعيدة مني. لو سمحت. الشنطة دي بعيدة مني. ما لو بعيدة سمحت. منك. الشنطة دي بعيدة مني. جابت. شوية يا اخوانا. كمان؟ يا اخوانا باركوها. يا ما ممكن. معاك زون انت؟ انا إحنا هنا قدامك، في انا السودان. قدامك ولا ما قدامك؟ قدامي؟ بس خلاص ده انا شيء بفهم. قدامي واستاذنت منك وانت ما قبلتها. وافقت. نطيت. باركوها. اول شيء القروش دي ما المفروض تكون عندك، ما المفروض تكون عندك، عند منو؟ ما المفروض تكون عندك، عليكم السلام. المفروض تكون عندي انا. الزول ده معاك؟ لا. لا عايز احاسب ممكن؟ لا تاني ما تحاسب. الشغلة هي لو عشان سمحت. تكون الجائزة رقم 1001. دقيقة لو سمحت ما انا حاسب بس. انا هاخد يدي زي لو كده. مش انا ممكن احاسب لا ما تحاسب وتمشي. ليه؟ هي شغله عكس دي جات حاسبت قدامي شالت جائزة. انا ماليش دعوه بالمشكلة، انا حاسب انا وامشي. ما حتحاسب يا اخي. دقيقة انا قدامك، هحاسب انا قدامك وأمشي يا اخي. ذوق ولا دي بكام دي لو سمحت؟ في دي حاجة ثانية. دقيقة ما أنا دقيقة. هحاسب وامشي انا. انت اي زول بتطلع منه؟ هحاسب انا، حاسب دي وامشي. حاجة ثانية. دي بكام لو سمحت؟ يا اخي لو سمحت، لو سمحت، انا هحاسب وامشي. لو سمحت. انا عايز احاسب طيب عاوز وأمشي. استشيرك في حاجة. نعم اتفضل. عاوز استشيرك في حاجة. انا جيت داخل قدام الزبونه. ايوه. وهي جاية من هناك. اشترت. ايوه هي من غير دي. بكام دي؟ انا عايز احاسب وامشي. بس طبعا من وين؟ دي بكام دي؟ انا عندي ناس بره مستنيني. ممكن احاسب دي بكام دي لو سمحت؟ انت حاجاتك اشتريتها وين؟ ايه؟ حاجاتك وين؟ اهي. دي حاجاتها. طيب دي كله طبعا. اهي دي. دي طب دي هاخدها وامشي. تعال يا ابني. انت زول راضي ده وين؟